هناك ثلاثة أنواع من السكر. النوع الأول عادة ما يصيب الأطفال، وإذا صاب إنسان هذا النوع الأول راح يحتاجون أنسولين مدى الحياة. النوع الثاني وهو الأكثر شيوعا، وهو عندما يصير الجسم ما يصير مقاوم للأنسولين، ويرتبط بالعمر والوزن وقلة الحركة. وهناك همات النوع الثالث وهو السكر الحمل، يصير بالحمل ويختفي بعد الولادة غالبا، بس يزيد احتمال الإصابة بالنوع الثاني بعدين. وعندنا مرحلة ما قبل السكري، وهذا إنذار مبكر تقدرون ترجعون للوضع الطبيعي. أعراض السكر هواية، وشنو لازم تنتبهون عليه؟ إنه هناك أعراض مثل عطش مستمر، تبول متكرر، الإنسان راح يحس تعبان أو ضعيف، نظر مشوش.